هعمل معاكم التومية بتاعت المطاعم بس ألذ حبتين. يلا بينا نبتدي. معايا هنا كوباية نشا، توحشني عينيك اوه كوبايتين مية، واحد اتنين. ودلوقتي هبدأ أدوب النشا مع المية، بعد كده هحطهم على النار لحد ما يبقوا زي الفازلين كده. بعد ما حطيته على النار هو ده الشكل اللي انا عايزاه. ودلوقتي هبدأ انزله في طبق وهسيبه يبرد تماما. بصوا شايفين؟ علشان التومية تنجح منك لازم يكون شكلها كده. هسيبه في الطبق ده لحد ما يبرد. جبت الخلاط بتاعي دلوقتي وهحط بقى فيه النشا بالتومية اللي احنا عملناها مع بعض. وخيالك بيكون وياك. هضيف دلوقتي كوباية زبادي، ونجح صوتك. بعد كده هحط بقى شوية توم مفرومين كده حلوين، وعليهم شوية ملح وعصير ليمونة كبيرة، وهحط الليمونة دي كلها. بعد كده هحطي 4 معالق كبار خل، واخر حاجة 4 معالق كبار زيت، وهبتدي اضربهم كويس جدا مع بعض. خلاص خلصت وده شكلها النهائي. عايزة اقول لكم وحياة ربنا طعمها خطير واحلى من بتاعة المطاعم بكتير. شايفين اصلا شكلها عامل ازاي؟ تحفة. هنجرب بقى كده مع بعض. يا نهاري على الجمال، مش قادرة اقول لكم بجد خطيرة. عايزاكم تجربوها وتيجوا تقولولي في الكومنتات ايه رأيكم فيها.